عندك عربية؟ ولو بأمر عيوني. طب يلا بينا. والقمح مش قادر يفوت على الضيعة. ديب الحقني. نعم. متى عرض عليك ماكس الخطة؟ كيف أقنعك بأن تقومي بدور زوجتي؟ بما أنه أكثر أيام السنة سنفرة فلا بد من أن نفعل شيئا مسنفرا. ناس بتاكل لحم الدجاج وناس بتوقع بالسياج، واللي بيقدم احتجاج بيتملح بكم كرباج.